أهلا وسهلا بيكم في قناتي هنور أرت. هنكمل الجزء التاني من عمل الشنطة. بجهز الحلقة المعدنية، بحطها على البلاستيك وأبدأ أربطها وبدخلها في المربعات اللي تحت وفوق الحلقة المعدنية. بمسك طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية وبدخله ما بين غرز الربط. خلي بالي ان الحلقة المعدن هتكون في النص بالظبط، ونفس الغرز اللي انا بعملها في الجنب هي هتكون زيها بالظبط من الناحية التانية. لازم الاتنين يكونوا واخدين نفس الشكل. بعد ما ربطت الحلقة المعدن هاجي عند المربع الكبير الموجود فوق ده، هسحب الخيط واعمل هنا غرز بميل. المربع الكبير ده بدخل الخيط فيه مرتين دلوقتي، وهو ياخد اكتر من كده وهنشوف بعد كده ازاي. وهكمل هنا الغرز بميل. الغرز بدخلها في طرف البلاستيك، وبعد كده هلاقي ان انا عندي الغرز الربط الحلقة المعدنية هدخل فيها الخيط، او هكمل فيها الغرز المائلة في مربعات غرز ربط الحلقة المعدنية، وهكمل الغرز لغاية لما اغطي البلاستيك تماما. يعني دلوقتي بدخل الخيط فين؟ بدخله في المربع اللي ربطت فيه الحلقة المعدنية. هنا بيحتاج ضغط شوية، وبيحتاج ان الخيط يكون رفيع علشان اعرف ادخله. بكمل لغاية لما بوصل لمربعات ربط الحلقة المعدن. شايفين انتهت هنا عند مربعات اللي فيها الغرز، وبرجع اكمل تاني الغرز بنفس الميل. اركز على طرف البلاستيك ان انا بدخل فيه طرف الخيط، وبحافظ على ميل الغرز، مغيرش ميل الغرز علشان ما يغيرش من شكلها في الاخر ويكون شكلها مش حلو. فبكمل الغرز على نفس الميل، بتبدأ من الطرف وبتنتهي عند غرز ربط الحلقة المعدن. وبوقف فين بالظبط الغرز؟ بوقفها في النص. ودايما الخيط بيتكسر. كان بيجيلي سؤال، انا الخيط بيتكسر معايا اعمل ايه؟ لو ما عندكيش صبر استعملي الابرة، بس انا بفضل ان انا استعمل الخيط لوحده واحدده زي الابرة بالظبط. برجع اكمل الغرز بنفس الميل وبنفس الاتجاه، وهنا هدخل الغرزة في آخر مربع موجود في ربط الجنش. بعد ما انتهي من الغرز حوالين الحلقة المعدن هتكون الغرز بعد كده أسهل. هكمل في نفس الصف وبنفس التسلسل. مفيش أي حاجة هنا صعبة بتوقف الغرز أو مفيش ضغط على البلاستيك. هكمل بنفس الترتيب وبنفس التسلسل لغاية لما أوصل لنهاية الصف. وصلت لنهاية الصف. هتبدأ الغرز شكلها يتغير، وهتنتهي في الغرز اللي فيها المربعات اللي هي موجودة في الشنطة الأساسية. هيبدأ برضو الميل يتغير، الميل هيبقى نازل لتحت شوية. فهكمل بالترتيب على المربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة، والميل هيفضل يتغير لغاية لما يوصل لخط مستقيم.
نفس اللي عملته في النص الأول من الغرز بالظبط هكرره في النص التاني، والمربعات الموجودة في النص بتشترك فيها الغرز مع بعضها وهتبدأ فيها الغرز الجديدة. يبقى أنا عندي هنا نصين هيكونوا متطابقين بالظبط في ترتيب الغرز وفي شكل الغرز، ولازم يكونوا زي بعض بالظبط عشان يكون في النهاية الشكل كويس ومظبوط. ممكن تبداي الغرز التانية من اول فوق خالص من فوق الجنش، وممكن تبداي من تحت. انا هنا بدأت من تحت اكمل الغرز علشان متبقي معايا خيط. المهم تكون الغرز في النص التاني متطابقة مع النص الاول. وصلت لغاية فوق بكرر الغرز زي الغرز اللي عملتها في النص الاول. بركز قوي وانا بشتغل ان الغرز اللي انا بعملها دلوقتي متطابقة مع النص التاني من الغرز، فبخلي بالي ان انا بكرر نفس الغرز بنفس الترتيب علشان النصين يكونوا زي بعض بالظبط. المربع الكبير الموجود فوق ده دخلت فيه 4 خيوط. هو المربع عريض وكبير فدخلت فيه 4 خيوط، وهيستحمل معايا مش هيجراله اي حاجة. وده هيكون شكل الغرز في الجنب، ولازم تكون من الناحية التانية في الجنب التاني نفس الشكل. بقص طرف الخيط وبلزقه بالنار، وبكده هيكون ثابت مش هيتفك معايا. هاجي بعد كده اكمل الغرز اللي في المنحنى. طبعا طرف الخيط لازم يتلسع بالنار علشان ما يسرفلش. كملت انا او بدأت عملت الغرزة من فوق بشكل طبيعي، وجيت عند المنحنى وقفت وسبت الغرز للاخر. طيب انا دلوقتي هكمل الغرز على قد ما موجود معايا من مربعات في المنحنى. هتكون متاكلة، هيكون شكلها مش طبيعي زي باقي المربعات، عادي مش مشكلة. ده يعني مش هيأثر بشكل سلبي على شكل الغرز في النهاية، لأن دي تكملة للغرز، ومع الربط هيكون في الآخر شكلها طبيعي. يبقى أنا بكمل غرز بنفس الترتيب، بس بدخل طرف الخيط في المربعات الموجودة في المنحنيات، وبعد كده بكملها بالشكل العادي اللي أنا كملت بيه المربع أو بدأت بيه المربع، وده هيكون شكلها. الخيط يبدو ان هو طالع برا المربع، بس مع تكملة الغرز الشكل هيرجع يكون احسن من كده.
بعد ما انتهيت من غرزة المربع هعمل غرز بميل، هتبدأ في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة، وبحدد لها الميل هنا من تالت مربع، وبعد كده بكمل بالترتيب. الفكرة ان انا بحدد الميل بتاع الغرز كلها من اول هنا بالظبط، وبكمل في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة. لو الميل ازيد من اللازم بيحصل تزاحم في الخيوط، ولو الميل اقل من اللازم بيحصل وضوح للبلاستيك، البلاستيك بيبقى باين. فبراعي ان الميل يكون مظبوط من الاول، ويكون البلاستيك مش باين، وشكله يكون طبيعي وكويس. وطبعا بكمل في المربعات الموجودة في طرف البلاستيك والمربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة. حصل في الجزء ده تزاحم الخيوط، انا ممكن اسيب مربع واحد زي ده كده مثلا مشتغلش فيه، واجي في المربع اللي بعديه واكمل غرز، لان الجزء ده كان جزء ضيق وكان الميل عامل زحمة في الخيوط. طيب وصلت لنهاية السطر، هبدأ دلوقتي اكمل الغرز على المربعات الموجودة في المنحنيات. بخلي بالي من نقطة ان انا بتحكم في الميل في الجزء ده. يعني ايه بتحكم في الميل؟ يعني دلوقتي الغرزة واخدة معايا شكل مستقيم، بكمل الغرزة بشكل مستقيم. طب لو انا عايزة ازود الميل، برجع ادخل الخيط مرة تانية في نفس المربع من فوق، ويجي من عند المربع الموجود في طرف البلاستيك بدخل الخيط مرة واحدة. هل ممكن ادخل الخيط مرتين في طرف البلاستيك؟ لو عندي مربع كبير في المنحنى ممكن ادخل الخيط فيه مرتين. باجي هنا المربع اللي بعده من فوق بدخل الخيط مرة واحدة. هاجي من تحت عندي مربع كبير هدخل الخيط فيه مرتين. هرجع دلوقتي هطلع فوق هدخل الخيط في المربع مرة تانية. لو ناخد بالنا ان انا بدخل خيط مرتين في كل مربع من فوق، ومن تحت بدخله مرة، ومرة ساعات بدخله مرتين. لما بدخل خيط مرتين في طرف البلاستيك ده بيكون بسبب ان انا عندي مربع كبير. بعد كده خلاص الميل مظبوط، همشي بتسلسل طبيعي وهكمل مربع واحد من فوق ومربع واحد من تحت بدخل فيهم الخيط، وهكذا لغاية لما اوصل للنص بالظبط. العلامة الزرقاء دي هي نص البلاستيك بالطول، نص شبك البلاستيك بالطول. فهعمل فيها اخر غرزة مايلة، بعد كده هبدأ ارتفع بالغرز لفوق واكمل الغرز المايلة لفوق.
يبقى انا هوقف هنا، وشايفين الخط اللي موجود في نص الشنطة ده الموجود ما بين الغرز ده هكمله بالغرز المائلة، وهوقف عندها الغرز تكون تكتمل عند الجزء ده وتقف عندها، بحيث ان هي تديني في الاخر شكل متناسق، ويكون خط في النص بالظبط بالطول واضح عندي. وده هيساعدني كمان لما اجي اركب القفل المعدن ان هو يكون في نص شبك البلاستيك بالطول. من الناحية التانية بكرر نفس الغرز وبتشترك مع بعضها في نفس المربعات الموجودة في النص بالطول، بكرر نفس الغرز هي، وهنشوف هيكون شكلها عامل ازاي لما تكتمل. ده كده شكل الغرز المائلة لما اكتملت مع المربعات الموجودة فوق. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا هغطي الطرف البلاستيك بغرز على اطراف البلاستيك. بدخل طرف الخيط في كل مربع موجود في الطرف وبسحبه من الناحية التانية، وبلف الخيط حوالين اطراف البلاستيك لغاية لما اغطي البلاستيك تماما من كل ناحية. بتبقي معايا هنا المنحنى ده. المنحنى ده مختلف عن المنحنى اللي عملته قبل كده. بكمل في الغرز في الفراغات الموجودة في المنحنى قدر الإمكان. بحاول إن أنا أقفل المربع بشكل طبيعي، بس هو هيكون شكله متآكل بسبب وجود المنحنى ده. مش هيأثر بشكل سلبي في النهاية، هيكون شكله طبيعي. يعني هنا مثلا بدخل الخيط مرتين في مربع واحد بس عشان أقفل المربع بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بعد ما انتهيت من آخر غرزة موجودة في المربع، برجع هنا أكمل الغرز في المنحنى. بحدد الميل في أول 3 مربعات من فوق، بعد كده بكمل الغرز بنفس التسلسل لغاية لما أوصل لنهاية الصف. وصلت المربع موجود في زاوية البلاستيك، بدخل فيه الخيط مرتين علشان أحافظ على نفس ميل الخيط، وبوصل كده لآخر غرزة موجودة في الجوانب. قلت قبل كده ان انا لما وصلت للصف الاخير من المربعات كان متبقي معايا 8 بالطول مش 9 زي ما عملت في كل المربعات، فهعمل فيها غرز مائلة حسب ما موجود معايا من مربعات، وهي مش هتأثر في النهاية. يعني 8 مربعات مش هيغير كتير من شكل الغرز اللي احنا اشتغلنا بيها، 9 بالطول و9 بالعرض، فده هتكون على 9 و8، فمش هيأثر. شكل الغرز هيكون شكلها طبيعي في النهاية. فهكمل الغرز المائلة على المربعات الموجودة عندي
في الطرف البلاستيك وفي المربعات اللي انتهت فيها غرز الجوانب لغاية لما أقفل المستطيل. بكده يكون انتهى الجزء التاني من عمل الشنطة. تابعوني في الجزء التالت والأخير من عمل الشنطة.